بسم الله، بدينا على بركة الله. كما قاعدين نشوفوا خوتي، هاي حنا اليوم رانا le 15 اوت، هاني قاعد نصوركم فيها. قاعد تشوفوا خوتي، هاي على المباشر. حنا اليوم 15 اوت. نزيدو نطلعو منا باه نشوفوها مليح. هاي وين حاضنا. ما تنساش انت اللي قلت المقنين وما يصلحش في اوت وفي سبتمبر وفي اكتوبر وفي الشتاء وفي الربيع وفي الخريف. عند خوك مراد تشوفوا كلش بالدليل، بالصوت والصورة. هذا فيديو ليك cadeau. وين مدرسة وتبقى مدرسة، وراك في المدرسة وتدخل للمدرسة وتتفرج في المدرسة وتهز الفيديو هذا من المدرسة وتقول الحمد لله أني تعلمت من المدرسة وتبقى مدرسة. كتب مدرسة. عندك حساسية بربي إن شاء الله. شوف نقول لك، بإذن الله نبقى وراك، تدخل في المدرسة، تخرج من المدرسة وقول أني تعلمت من المدرسة والحمد لله. تنساش، قول أنا الشي اللي شفتو في المدرسة ما شفتو حتى في بلاصة هكذا. وبربي إن شاء الله، بربي إن شاء الله مازال جديد. تنساوش خاوتي، تفهمونيش غلط، هذا فيديو الناس اللي كيسمعوا كلمة مدرسة دارت لهم الحساسية، يرقدوا بيا ينوضوا بيا، ترقد بيا وتنوض بيا. هذا هو الحسون القسنطيني الأصيل. ما تنساش، واني ما كانش نعت في الأعراض، يعني قاعد نفتخر، نفتخر بالإنجاز اللي حققته. الحمد لله، هذا توفيق من الله. هيا هكذا بارطاجيو la vidéo خاوتي في les pages نضاف، مازال جديد. وما تنساش، نحب نقول لك حاجة برك، نتوما اللي عندكم الحساسية من كلمة مدرسة، حاجة برك حبيت نقولها لكم: الحمد لله كتبنا التاريخ بحروف من ذهب. هاي البصمة تاع خوكم مراد، فهمت؟ كي تدخل واش تقول؟ قول الحمد لله ما كنتش نتوقع في حياتي المقنين يصلح في الكاشا، وسخرنا ربي الاخ مراد، هو نعتلنا حوايج اللي ما نشوفوهمش في حتى بلاصه، نشوفوهم غير في المدرسه. والمدرسه هذه فيديوهات هادو هاكم قاعدين تشوفوا خاوتي، كاين تاع 2050، 2060، سابق الزمن. خاوتي ما تفهمونيش غلط برك، كاينين اعداء النجاح. اش راح نقول لكم؟ كي تلقانا فيديو هكذا، صدقوني خاوتي شوفوه قبلي، يرقدوا بيا ينوضوا بيا. انت اللي عندك الحساسيه، مربي ان شاء الله سنة نزيد نعاود نعيدها لك من خير لا تشوفها. شو مليح، هذا الفيديو جديد او موش قديم. اني نزيد ناكد لك، احنا اليوم 15 اوت 2026. هذا بربي ان شاء الله مازال جديد. وخطرة اخرى ثقة في الوثيقة. خاوتي بارطاجيو la vidéo les pages نضاف ومع اخوكم مراد. راكم في المدرسة، وكي تدخلوا دعيونا معاكم. ونزيدوا الكلمة الأخيرة، اللي يحب يربي ويولي مربي كيما اخوكم مراد هكذا، تنساوش خاوتي، ولازم يكون متربي. تا انت اللي قاعد تسمع فيا ماكش مربي، تكره الناس بلا ما تعرفهم، ولازمك تكون مربي باه تربي. التربية قبل التعليم، التربية قبل التعليم. حاب تربي وتولي مربي، لازمك تكون مربي. مستحيل انت ماكش مربي وتربي. خاوتي ما قاعد نهضر حتى على واحد، واللي يشك في روحه ويقول له مراد وقاعد يهضر عليا، اني عليك الفيديو هذا ودرته لك ليك. حاب تربي وتولي مربي، لازمك تكون مربي. التربية تاع المقنين راهي فن ماشي فن. بارطاجيو خاوتي الفيديو في les pages نضاف مع اخوكم مراد. راكم في المدرسة وتبقى مدرسة. ونزيد نأكد عليها برك، أي مدرسة أفعال ليست أقوال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.